صاحب الزمان ده مرتبة إلهي بالحجة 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 إلهي بالحجة بالحجة. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم بنيابة از وجود نازنين علي بن موسى الرضا، بنيابة از امام زمانمون، بنيابة از همه انبیا و اولیا و حقداران. السلام علی الحسین. وعلى اصحاب الحسین.